الشاشة يا شباب. ها لعن ابوك عرس بن عرس. صوروا الشاشة، صوروها. واحد مبعبص انت واخوانك مورن قرونك وصلانه ضاربه بالسما، ضاربه بالسحاب. يا سامر. مطالع مرته على ال live يا زلمة. هذا ما يصير يا اخته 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 على ال live، قسما بالله، قسما بالله اسمها سينوريتا كمان. مطالع اخته على ال live اسمها سينوريتا، وامه، امه واخته. شو بدك من واحد مقورن؟ سيب الكلام هذا يا كس امه. سيبه سيبه سيب الكلام هذا، سيب الكلام. هلا راح انحصر انا، ما في مشكلة، ما عند طيزي مشكلة ابدا انا. لا لا، سيب الكلام. بعد ثانيتين يا معرص. سيب الكلام، سيبه. واحد مقارن كس هذا يا حبيبي، لو محافظ على عرضه ما بيطالع على ال live قدام الناس. يا زلمة سيب هذا اللي لك اسمع اتساح يرحم ابوك، انا بس خلص لا حدا يصلي على النبي. هذا مطالع اخته اللي هي مرته لبرنس، تمام، اللي هي اسمها سيونوريتا، سيونوريتا اسمها، بيطالع عندها على ال live تعطي نشره. قال مالهم الاردنيين عليك وعلى كل واحد بيعطي نشر خضار من الاردن. هلا اكس، وعليكم السلام. مع احترامي لشعب الاردن يا جماعة، على راسي من فوق الاردنيين، بس انا عم بحكي على هدول الشلة المنايك، عشان لا حدا يفكر عم بغلط على حدا. انا عم بحكي على هدول الاربعة. كل خرا يا زلمة، كل خرا، لانزل بعرضك هلا، لا اطلب guest يا زلمة. سكر يا واحد مقارن. طلع لي اختك على ال live. ها شو مالهم الاردنية؟ شو مالهم الاردنية؟ كل خرا خرا عليك وعلى كل ناشر اردني يا زلمة، ناشر خضار اردني. هدي يا سامر، اصبر اصبر اصبر، تع تع guest، تع تع نشمي، تع تع اطلب guest، تع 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 اطلب guest. انا واحد رخيص والله، ما حدا رخيص غير اللي بيطالع عرضه على اللايفات، هذا الرخيص. فوق سمك ولا بتسرد ولا بتجيب سيرة طلع لك سيبني لك على شرف امك. لو انك زلمة تعال تعال اسمع، امكم يا ولاد الشرموطه داعس على روسكم. انا ما بحب احكي من ورا المايكات يا عرصه يا مورن، انا بيجي بدعسك بنص بيتك يا ابن الاحمد. ولا يا ابن الشرموطه، قلت برزقتك هون بالبرنامج، قلت برزقتك يا نشمي، خلي ربنا يرزقك. كس امك من بين الزلمة، انت زلمة بتخليني اطلع ولا من برا ال live تحكي عني ولا ورحمة ابوي لو انا قدامي لحط اجري في طيس امك. لك انا بحكي عليك، لا خليك تعرف من يعني شو يعني اردنيين يا ابن الشرموطه. وكس امك عم برنس، عم جي كلاس، هي اخرتك. كس امكم كلكم، هذه الشلة، هذه الشلة كلكم. هذا اخركم برامج، هذا اخركم برامج. هات موقعك لاجي حط يا ولك بنت فاتت علمت عليك يا ابن الرخيصة يا ابن الساقطه. راح راح ضب اختك على اللايفات، راح نشمي، راح ضب امك اللي على امك على اختك، راح بكفي ان اختي قدام عيني، مش امي بالنوادي الليلية وهي واخواتي. مالك ولا يا رخيصة، ضب اختك انت العانة في ال live اللي قاعدة تشحت، ضب من النوادي ولا كست على حالك. اسمع سينوريتا اختك هذه اللي بتطلع في اللايفات، روح ضب اختك. انت مين اصلا في البارت ستار؟ ولك انت مين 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 انت مين؟ لك انا داعس راسك وانت واحسن وناشر خضار ولك. نشمي، ولك انت حمار البارتي، ولك انت مين؟ ولك انت بس انت مين؟ والله دقيقة نشمي، داعس راسك، داعس راسك. لا يا نشمي، وبالحقيقة وبالمكان اللي بدك اياه وبعلمك شلون بدعس راسك. وبشحطك كس امك على وكيلك تدخلك هون على البرنامج. هات موقعك يا ابن المقارنه، هات لافرجيك. هيني بالاردن عمان يا اخي الشمالي. ابعت موقعك يا ابن المقارنه. لا جيت حشي الاورن في كس مرتك واختك هذا سينوريتا. يا سامر تعال، لا تحشوا في كس اختك هذه سينوريتا مرته لبرنس. والله صورت مقطع فيديو وانت بتسمع. ابعت موقعك يا مورن لفرجيك زلمة ولا ماني زلمة. تعلم وعلق بوكسر على وجهك. يلا كل خرا انقلع راح. والله لا هل حط بوكسر على وجهك وكتب عليه هل تعلم. راح انقلع راح. وحياة عيونك بقر ما تعرفوا تلعبوا حتى. يلا انقلع يا بقرة. تعال اذا بحياة كس امك وصرميتك تعال. انزل لعن شرفة لامك المقارنة. سامر انزل والله عيب. واحد مقارن مركب قرون صار لي ساعة نازل بعرضك وعم تضحك. والله لو عيب انه يا عرضك أسامة. غالي عليك يا ابن الشرموطه ما كنت ضحكت هيك. يا اخي والله لو انه عرضك غالي عليك كنت سامر. ما ضحكت هيك. بس عرضك عرض بطاطا، شو بده يطلع منك؟ بيطلب guest كمان، بيطلب guest ابن المقورنه. طيب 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 guest، طيب بيطلب guest. guest. طيب guest وخلينا ما نحكي هو معه. طالب. سد حلقك بس، سد لي فوق، سد لي شوية فمك شوية. معلش يا جماعة، هذه بيني وبين هذا المقارن، هو واخواته واولاد عمه. يا انا اخي لا عوف اتحدث عن شعب يا الاردن أخي، عامة، يا على راسي سامر، شعب عوف الاردن، الأعراض. باستثناء هذول عاهرين هو واخواته. سامر هدي شوي، هدي شوي. بيبركوا بيفوتوا لي بحسابات ثانية برافو ال live. لك شو بدك بأمي؟ روح انقلع روح. شو مالهم الأردنيين؟ والله حرام انتو هيك، والله العظيم حرام.